بنت جميلة من الجن بتحب شاب، وبتبدأ تظهر له وهو نايم بالليل على شكل حلم لحد ما تخليه يحبها عشان هي عايزة تتجوز الشاب ده. المرة دي قصتنا بتكون عن أحداث حصلت فيما وراء الطبيعة. يعني كلنا عارفين إن حكايات الجن اللي بيعجبوا إنسان ويظهر له كتير وتتمنى تتزوجهم وتعيش معاهم، دي حاجات كتير سمعنا عنها. بصراحة معرفش الحقيقة إذا كان ده بيحصل فعلا ولا لأ. اسمعوا معايا القصة. الحكاية إيه؟ تعالوا مع بعض نسمع الحكاية واحكموا بنفسكم وشوفوا إيه اللي حصل. أوقات كتير بنسمع حكايات ومنصدقهاش، وبنتهم الشخص ده يا إما مش واعي يا إما بيحلم وبيقول حاجات خيالات ما حصلتش غير في عقله بس. لكن التجربة دي أنا مريت بيها وبحكيها وهي فعلا ولا الخيال ومحدش يصدقها نهائي. شاب حياته مستقرة وعايشها كويس وما عندوش أي مشاكل فيها. كان عنده مشوار بيروحه كل ليلة، وهتقولي المشوار ده ايه؟ هقولك ده ما كانش مشوار واقعي، ده كان مشوار في حلم. كل ليلة يشوف بنت جميلة جميلة فوق الوصف، وعينيها واسعة وسودة، وبنت جذابة جدا. كانت مجرد أحلام ومشاهد غريبة بيشوفها في أحلامه. لكن بعد مرور الوقت لما الحلم اتكرر معاه كل ليلة، بدأ يحس إنه عايش معاها وكأنها مش مجرد حلم، كأنها شخص حقيقي في حياته. وفي يوم وهو نايم شافها لابسة فستان أبيض واقفة قدامه بتبصله بحب وبتقوله النهاردة فرحنا. فجأة لقي نفسه في مكان غريب مليان شموع وناس ملهاش ملامح وكلهم بيهمسوا بكلام مش مفهوم. لقاها بتقرب منه وتحط ايدها على وشه وبتقوله انا دلوقتي مراتك للأبد. صحي مفزوع من نومه وقلبه يدق بسرعة وعمال يستغرب ايه اللي حصل ده. كان مجرد حلم. الأحلام ما وقفتش، بالعكس بقت أكتر وبقت تحسسه إنه مش لوحده وكأنه في حد بيراقبه طول الوقت، كأن ماشي في نص طريق مش عارف يرجع منه. وفي مرة شافها في الحلم وهي بتقوله أنا حامل، أنا حامل. لكنه كان مستغرب وبدأ يحس بالخوف ويقول إزاي ده مجرد حلم، ده مستحيل يكون حقيقي. لكنه حس إنه مربوط بحاجة مش قادر يتخلص منها. لكن في يوم حاول يكمل حياته عادي، قررت تخطب له بنت من العيلة، بنت مؤدبة وطيبة، وكان شايفها اختيار مناسب. أقنع نفسه أن كل الأحلام دي هتنتهي بمجرد ما يتجوز البنت اللي أمه نقتها له. وفي الليلة اللي تقدم فيها للبنت وهو في أوضته سمع صوتها لأول مرة وهو صاحي وواضح وقريب. سمع صوت البنت اللي بيحلم بيها وهو صاحي وواعي. قالت له انت بتخوني. حس برعب شديد، ده كان في الأحلام ازاي يكون في الحقيقة؟ وفجأة الأوضة كلها والأنوار فضلت تترعش وكأنها تطفي. بص حواليه لكن مفيش حد لحد ما شاف انعكاس في المراية واقف وراه. شعرها طويل كان بيطير مع الهوا وعينيها كانت بتلمع بلون جميل. قالت له أنا مراتك. وقع على الأرض من الخوف وغمض عينيه، وفجأة لما فتحهم كان كل شيء اختفى. لكنه سمع صوت ضحكة بعيدة. قرر يكمل ويتحدى ويتجوز البنت اللي أمه اختارتها له. حس أخيرا أنه قدر يكسر اللعنة، لكنه كان غلطان. وبعد جوازه في يوم من الأيام في نص الليل وهو نايم سمع صوت جنبه. فتح عينه ببطء لقى مراته قاعدة على السرير جنبه، جسمها متشنج وعيونها مفتوحة على آخرها والدموع نازلة منها لكن هي مش قادرة تصرخ. بص جنبه أو جنب مراته، شاف البنت اللي كان بيشوفها في الحلم بتاعه وبدأت تظهر له في الحقيقة، واقفة في نص الأوضة. مراته الأولى عروسة الظلام، وهي بتقول له قلتلك ما تتجوزش حد غيري. وفجأة مراته الحقيقية طارت من على السرير واترمت بقوة في الحيطة. الدم نزل من راسها وكانت آخر نظرة من عيونها قبل ما تموت نظرة رعب. طبعا الشاب اتجنن وحس انه فقد عقله لانه فقد زوجته وخسرها. الكل اتهمه بقتلها لكنه كان بيهزي بالجنية اللي اتجوزها من تحت الارض واللي خلف منها. كان بيصرخ انها هي اللي قتلت مراته عشان تنتقم منه عشان هو اتجوز واحدة تانية. في النهاية بعد التحقيق حولوه لمستشفى الأمراض العقلية. كان الشاب كل يوم يصرخ
وحاطط ايده على ودنه وعينه مليانة رعب وهو بيقول محدش هيقدر ياخدك مني. كانوا الدكاترة بيقولوا عليه إنه حالة مرضية معقدة، مريض رسم حياة في خياله وعاش فيها وقتل زوجته، وكمان بيتكلم بلسان الخيال اللي هو رسمه في دماغه، لكن الحقيقة هو ما كانش بيتخيل وكل كلمة كانت حقيقية. واللي أكد كده المشهد اللي شافوه في أوضته لما دخلوا عليه الدكاترة والممرضين، كان متعلق في السقف وعينيه مفتوحة على آخرها ولسانه مقطوع، وعلى الحيطة مكتوب بالدم كان لازم تدفع الثمن. وفجأة لقيوه مقتول ومتعلق في السقف وعينيه مفتوحة على آخرها ولسانه مقطوع. كده خلصت قصة الشاب ده. نتمنى تكون عجبتكم. القصص دي بتتبعت لنا واحنا بنحكيها. إذا حد عنده قصة عايز يحكيها لنا وشايف إنها قصة غريبة أو ممكن القصة دي تفيد حد أو توعظ حد وتخليه ما يخدش تجربة صعبة هو خاضها، يبعتها لنا على صفحتنا أو على الخاص بتاعنا موجود في لمحة في القناة. أتمنى تكون القصة عجبتكم، وأتمنى محدش يحصله كده أبدا في حياته، حتى لو كانت الحاجات حقيقية تبعدها عننا وعن أبنائنا. شكرا لكل اللي شاهد الفيديو، واعملوا لنا لايك واشتراك وشير للقناة عشان تقدروا تشاهدوا كل الجديد وكل العبر والمواعظ اللي بنقدمها في القناة. شكرا جزيلا.